أوروبا تهيمن وتسيطر على مدرجات ملعب توتنهام هوتسبير. والفريق البافاري الكبير يحيي توتنهام هوتسبير. طبعا هوغو لوريس في حراسة مرمى توتنهام، أوريه، ألدر فيرلد، فيرتونجن، داني روز، إندومبلي، هاري وينغز، ديلي آلي، موسى سيسيكو، هيونغ ميون سونغ، هاري كين. هي تشكيلة الفريق اللندني في هذه المباراة. فريق الأرجنتيني بوتشيتينو اليوم في عناصر فرنسية واضحة، حتى طاقم الحكام فرنسي بقيادة السيد كليمونت توربا الحكم المونديالي. توتنهام الفريق الأبيض في الجهة اليسرى من الملعب، وتوتنهام في المحاولة الأولى، ولكن تدخل المدافع ممتاز دائما. المحاولة الأولى للبايرن والتقدم والتسديدة الأولى في المباراة. كاد بايرن أن يسجل الهدف الأول، وكادت الفرصة التي تتاح لمهاجة لغاية اللحظات الأولى من المباراة بكرة يابري. كرة وصلت إلى بايرن، التقدم في الجهة اليمنى، التحول، نقل جميلة، ثالث جميلة، ووصلت مرة أخرى لمصلحة المبلغ الهائل. هو اللاعب رقم 10 البرازيلي كوتينيو. نقول بهذا الشكل السريع والخطير ممكن. الله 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 الله، كاد أن يأتي الهدف الأول. تندم عليها يا هيونغ مين سونغ. جميل اللقطة. توتنهام يتألق في هذه اللقطة. ركنية انلعبت لمصلحة توتنهام. المتابعة حاضرة، كاد أن يسجل الهدف الأول. ردة الفعل من جانب الفريق الذي صعد. ذلك يعني العناصر الفرنسية، يعني في فرنسيين وايد في يوفنتوس. كريستيانو رونالدو، أكيد بايرن ميونخ ليفاندوفسكي وتوماس مولر. للمرة الثانية يتألق نوير، لذلك هو الأول في بايرن. تكون واضحة للجميع. ممكن جول، ممكن جول، ممكن جول. لوريس وآخرين. كرة تحولت في الجهة اليمنى ولكنها مقطوعة. سقط على أرضية الملعب، سقط ألابا بمتابعة الفرنسي. تألق في هذه المباراة وسط كرة نوير مرتين. محاولة بايرن، لكن الكرة المقطوعة وصلت في الأخير إلى خارج أرضية الملعب. المتابعة هنا حاضرة. الذي يتمنى أن يسجل هدف على عاتقه عمل كبير. نشوف هذه الثالثة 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 ثابتة. الثالثة ثابتة يا الكوري. الثالثة ثابتة يا الكوري. الكوري حاول للمرة الثالثة، والثالثة ثابتة تثبت في مرمى نوير، وبالتالي هونغ ميونغ سونغ يسيق. تكون منصفة للاعب، تكون تقف مع اللاعب المثابر الصبور. الآن محاولة بايرن ميونخ خطيرة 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 جدا إلى ليفاندوفسكي. يحول جنوبه يونغ مين سونغ يسجل الهدف رقم في تلك المباراة. يسجل، بالتالي هو الموجود. سيسيكو موجود. والله كان عنده خيار ليفاندوفسكي انه يسدد بعد ما استقبل الكرة. التست، الله الألمان. والرد السريع كيميخ، والرد السريع كيميخ يتقدم ويسجل الهدف الأول لمصلحة بايرن ميونخ. شوف كرة جميلة جميلة جدا. شوف التعادل من كيميخ، كرة قوية تسكن فيه. يعني كومان اللاعب الدولي الفرنسي، خرج نوير، المرمى فاضي. ولكن يتمكن المدافع من انه هو ينقذ المباراة. وصلت فرصة الجول الثاني، ممكن الجول الثاني، ممكن الثاني. مثير مباراة فيها هدفين قابل جدا للزيادة. تحولت من انجليزي. شوف شلون يلاقي الالمان. كرة تحولت في الجهة اليسرى، مرة اخرى تحولت عالية الى يا سلام يا سلام. مشجع توتنهام من حقه ان يسعد وان يفرح لمصلحة. يا سلام على الكوري اللي يتألق. مرت بسلام، ضربة ركنية ثانية في نفس المكان. اللعبة أرضية. يعني انت اذا تتحدث عن الريال اولا وتتحدث عن يظهرون الحين
كومان الاسمراني بدأ يظهر. هذا هو امامك الان 105 ملايين باوند يعار الضربة الركنية. على العموم لعبها كوتينيو ووصلت مرة اخرى لكوتينيو اللي تحولت سريعة مباشرة، اللعبة واصطدت في كومان اللي يقوم بالادوار الدفاعية. تحولت الى ضربة ركنية لمصلحة توتنهام. بعض دقائق توتنهام يتألق في هذه المباراة. الكرة انلعبت، اصطدت، بقت الى صفراء والى بطاقة صفراء تظهر على ان اولا في دوري المجموعات وبعد ذلك الادوار المتقدمة. وصلت والتسليفسكي يمرر الكرة البينية، لا خلص في التراجع الان، غطى مدافع جدا. ممكن ان الفريق الالماني يسجل الهدف الثاني. لاحظ التسديده في الجهه اليمنى مره اخرى لمصلحه توتنهام. تحولت كوتينيو يحول، ولكن التحويله بعد ذلك نمساوي واحد يلعب للمنتخب الالماني، لكن لا مولود في العاصمه عند ليفاندوفسكي يتقدم. هوغو لوريس في المرمى، دوفيس سقط على ارضيه الملعب. حكم المباراه قريب والدربكه تحدث. كنت أحذر توتنهام من هذه اللقطات، من مجهود أقل ومن فرص أقل ليتمكن ليفاندوفسكي من تسجيل الهدف الثاني لمصر بدل الضائع. شوط رائع للفريق اللندني، لكن تتلاحظ معي بداية الشوط الثاني لهذا اللقاء. طبعا في المجموعة جاء الهدف الثاني، والآن أمامك هدفين مقابل هدف واحد. سريعة حلوة المباراة، التسديدة حاضرة، اصطدت في مدافع توتنهام وبعد ذلك تسديدة أخرى لكن الكرة إلى خارج أرضية الملعب. حلوة المباراة، تستمر المباراة جميلة ما بين 32 كيميخ ومحاولة الألمان مرة أخرى التقدم إلى الأمام. يجمل اليوم ما سجل الهدف، لعب بالفعل يعني، اتيحت له فرصه. بوروسيا دورتموند انطلاقه تاتي في الجهه اليسرى، مشروع تسجيل الجول الثالث الثالث مباشرة من لاعب رائع الحقيقة، يتقدم يكسب المساحة ويسدد لأرضية قوية زاحفة في مرمى هوغو لوريس، وبالتالي يسجل بايرن ميونخ الهدف. يتقدم لابد من تسجيل الأهداف، ولا أنت خدت الثالث وخدت الرابع. على طول جنابري يتلاعب بالإنجليز كيفما يشاء. جنابري على كيف الإشارة خضر عدل. جنابري يتلاعب ويتقدم ويصطاد مرمى هوغو لوريس ويصطاد المدافعين ويسجل الهدف الرابع. ما احتاج تلعب على أرضك ما بين جماهيرك ما بين أنصارك. تأتي للشوط نصف النهائي في دوري أبطال آسيا. هنا تو الناس على دوري الأبطال. تعادل بالكرة اللي تحول الآن والسقوط، وتأتي ضربة الجزاء تأتي الآن لمصلحة توتنهام. كل شيء يحدث في هذه المباراة الكبيرة، مباراة من العيار الثقيل ما بين الألمان وما بين الإنجليز. على تنفيذ ضربة الجزاء ونوير في مرماه. هاري كين يتقدم الآن، يسدد هاري كين، تصبح النتيجة 4-2 لمصلحة بايرن ميونخ. احلى مباراة 6 أهداف، نصف درجن من الأهداف في هذه المباراة المثيرة الممتعة الجميلة. هنا دوري أبطال أوروبا. فلسفة أداء الفريقين الإمكانيات اللي يتمتع في الشوط الأول وسجل هدف. التألق الأكبر في الشوط مقابل هدفين. المباراة ما خلصت ريكسون مطلوب هذا اللاعب الحقيقة.
ممكن جدا توتنهام ان يسجل الهدف الثالث. لاحظ معي هذه التسديدة الجميلة، الكرة حلوة، حلوة المباراة، حلوة المباراة مثالية للغاية ما بين الفريقين. وإن كان توتنهام متخلف بفارق هدفين إلا أن سجل قبل قليل من ضربة جزاء. هذا هو أمامك يهاجم، لاحظ طريقة التخلص والتسديدة، بعد ذلك السقوط على صاحب المركز الأول في البوندسليغا بايرن هاتريك في مرمى اياكس امستردام هذا كم من واحد يعني متوقع وصولهم. ليفربول مثلا متوقع باللقب في الوقت الحالي، وفي الوقت الحالي يمكن الخامس والله بهدلهم بهدله. إجنابري بهدل الانجليز بهدله. إجنابري يسجل الهدف الخامس لبايرن ميونخ. أهداف مقابل هدفين، تصير 6 عاد، تصير 6 تصير 6 6 6 6 نصف درزن من الأهداف، نصف درزن من الأهداف. سقوط مذل توتنهام، سقوط مذل توتنهام. الستة توجع عدل، الستة تمرمط، السبعة يا الله يا الله يا الله، ما الذي يحدث للفريق اللندني؟ ما الذي